السلام عليكم. جيت نشارك معكم قناة ام يحيى تيفي. جيت نشارك معكم تحضير ديال ال flan ديال الكراميل، كيجي رائع البنات، ما نقول لكمش عليه. تبعوا الطريقة والمراحل. هنا عند تنصيب الكراميل عندي كاس لاروب ديال سنيده. هنا عندي الحليب، دائما الحليب، انا عندي الحليب ديال البقر. انا كنعبر هنا بالكيسان. درت الكاس الاول، الكاس الثاني، الكاس الثالث، الكاس الرابع، الكاس الخامس، والكاس السادس. المهم 6 الكيسان كيوزنوا عندي اطرو. انا مع ذلك ما لو بغيت تزيدي شي حاجة زيدي، انا زدت الكاس السابع. المهم باش يخرج لي داكشي اللي بغيت في ال flan. المهم درت اطرو وربع. هنا عندي جوج ساشيات ديال ال crème caramel، ال flan caramel، عفوا ال flan ديال الكراميل، كيطلع رائع به. المهم جوج خنيشات. هنا عندي معلقه ديال المايزينا، زدت المعلقة الثانية، هنا زدت واحد النصيص ديال المعلقة. هنا غنضرب لحقاش درت انا 7 الكيسان ديال الحليب. بالنسبة اللي دايرة ايطرو غير جوج معالق كافيين. هنا درت الكراميل ديالي كيذوب بعافية مهيله، وكنحرك غير بشوية باش يذوب ويبقى معايا. هنا كندير في دوك les tasses. هنا كنخوي القياس. والاخرين درتهم ديال الدجاج. المهم شتي ال crème caramel ديالي كيفاش تيجي رائع. هنا كنخليه يكون دافي شوية باش ما يطرطقوش ليا الزليف. ايوا بقاو معايا حتى نهاية الفيديو ان شاء الله. راه كيجي رائع، حتى المذاق ديالو كيجي تقول لا المذاق ديال الفلو ديال الزنقة اللي كتشري من المحلات التجارية، كيطلع بحالو. وانتي درتي حاجة بيديك وعرفتي اش درتي. هنا سنيده ما بانتش معكم حيت كنعزل بعدا المسوس لبنتي، عادة ندير سنيده. المهم سنيده على حسب الذوق، الواحد بغى الحلاوة يكثرها، ما بغاش الحلاوة ما يكثرهاش. ها المعلقة الاولى، المعلقة الثانية، كنكتفي بجوج المعالق. وهنا كنحرك باش تذوب ليا ديك سنيده مزيان. هنا غنهز الزليف ونكب فيهم ونخليهم، نغطيهم ونخليهم نيت في صاله في هاد الطبلة، نغطيهم ونخليهم حتى يبردوا، عاد ندخلهم للثلاجه. راه كيجي رائع البنات، صدقوني. تبعوا غير الطريقة الشكل اللي درت راه كتطلع رائعة. ايوا هادشي اللي عطا الله، تنشاركو معكم شي حاجة بسيطة ويمكن اي واحد ينوض يديرها غير بالحليب والمكونات، كلشي عندك في الدار، سنيده اي اصلا كاينه باش تصايبي كراميل. هادوك الخنيشات ديال ال flan ماشي ما طالعينش زعما شي حاجة في الثمن، كيشريهم وكيخرج الواحد كمية كبيرة عنده. في نفس الوقت الا كان عزيز على الوليدات لماذا ما نصايبها لوليداتي، وكيجي رائع. هنايا هادي ديال الزلافه ديال الدجاج كيفاش كيجي. وانا قلت ندير معكم ديال البلاستيك باش تعطيكم دوك الشريطات بحال الشكل ديال المحلات، داكشي علاش قلت ندير هادي معكم. هنا راه كيطلع فيها الكريم كراميل. شتي كيفاش كتجي رائعة، حتى حضرت المذاق تيكون حاضر. ايوا ما تنساوناش من اللايكات ديالكم وال partager مع الاهل ديالكم والاصدقاء، وما تنساوناش باللايكات ديالكم شي كومونتيرات زوينين، وجزاكم الله خيرا. المهم راه الطريقة كيفاش كيجي رائع، ما نقول لكمش عليه كيفاش كيجي. ايوا والى اللقاء ان شاء الله فيديو مقبل او شي اخرى. معكم قناة امي حياة تيفي، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.